يا الله، السلام عليكم، حياكم الله اصدقائي. اليوم سبت 9/5/2026. بركة الرحمن، طيور طارت، مطيارها الاول طيبت عليه وقت، هسه ساعة ب6. نعمة وفضل من الله، الصحة نعمة وفضل من الله. اليوم اريد اجاوب على اسئلة الشباب اللي تجيني بالخاص، الاسئلة المنطقية، لان الاسئلة المو منطقية ان انت تحلفني بامواتي، بشرفي، بكل شيء، ان طيوري معوشه شنطيه، وجاوب وجاوب. ايش اجاوبك يا حبيبي؟ يعني انت سؤالك مو منطقي. ليش طيورك معوشه؟ ايش تنطيح معوشه؟ شنو معوش؟ مسخن، معوش ديدان، معوش نيوكاسل، معوش كل الامراض تعوش، حالة حال البشر. احنا اهم شيء يصير بينا نعوش. زين، هاي وحده. الثانيه، يا اخي انت ليش معتمدين عليه انه انا خبير تكتيكي يعني بالعلاجات وهيك شيء؟ انا ما اعرف يا اخي، انا ما اعرف والله العظيم. انت شوف، مبدئيا تريد ترتب حالك، يعني صعد وجبه، صعد لك بطاله مال بيبسي كبار، زين، صعد لك 4 بطاله، بطلين خلي بيهن كل واحد راسين ثوم وترسه مي، وواحد خلي بيه دباغ رمان وترسه مي، وخمرهن. بالنسبة للدباغ للاسهال، بالنسبة للثوم يقتل الديدان، يقتل البكتيريا، يقتل هاي. انا بالنسبة لي اخلي كركم، واخلي دبس، واخلي دباغ رمان، واخلي ثوم، واخلي برتقال، واثروم خضرة، ومرات انطيهن خبز البلبلهن. يعني هي احتياجات الطير لازم تعرفها بالمنطق، يعني انت مو بس الطير يعني. زين، سيف قنينه، هو ما اعرف له غير اسم، بس سيف قنينه بمنطقتنا، الشباب يمكن يعرفوه بمنطقتنا، ولد خوش ولد ويربي ودائما يصعد فرخة، ما عنده حظ. هو طبعا صعد وياي، هسه بنات الرابع، صعد 190 وحده. البارحة وقفني قال لي ذبيت 100. شنو ذبيت 100؟ قال 100 موته ذبيت. هو سؤاله شنو؟ مو اني ملقحين، ليش هيك كله نيوكاسل؟ يا اخي اسال نفسك يا سيف يا حبيبي، اسال نفسك انت وغيرك. زين، يعني هن ملقحات. اريد واحد يقول لي اني ملقح طيوري وما انضربت، ليش تلقحون؟ ما اعرف. زين، احنا هذا اكثر من الموت مال كورونا ما لقحنا، القح طيري. فاخوان اني ما لي علاقة، وهذا الموضوع خاص بيكم. زين، اكو امور بيطريه فوق الزينة وعلاجات مضبوطة وتجي بمكانها، بس اكو امور لا تشربت. زين، يعني انت مثلا تجيب لك كيس مرسوم عليه هايشة كرمون ودجاج وما اعرف شنو هاي، زين، ما تعرف ولا شنو المغلف. زين، اكثر العلاجات مو علاجات طير، وكبد الطير هالكبرى ما يتحمل، فهاي يعني خطيه انت تتحملوها، يعني انت جاي تموت الطير. زين، انت تريده بس يطير، تريده بس ينهزم، تريده لا ادارية وانطيه واسهر له واتعب له، لان هي هواية. يعني اذا انت يعني ما هاويها هالشكل، ما هاوي تعبها، ما هاوي خسايرها، فلا تربي احسن. زين، يعني هواي اسئلة اللي يقول لك هاي الموسم الطيور ماكو، الطيور مو زينة. الله شاهد ورقيب، ما شفت طيور بحياتي مثل هسه. هاي ال10 ايام هاي اجازتي، يعني فد يوميا يفوتن فد 2000 3000 طير، كلها مهزومه، كلها والله العظيم كلها بالعالي. الله شاهد. تباوع هساني هاي منها القاهرة ومنها الشعب ومنها حيور ومنها الطالبيه، تتراشق تلتم هنا، توقف على القناة كل 200 300 تطوق سوا وتطلع قبل، فالجو مرعب. زين، يعني هاي طيور العالم كلها مو زينة؟ لا طيور زينة والله، انا متونس عليهن، الله شاهد. انا مرات اشوف طيور زينة اطبق بالسيارة باوع عليها، شكو بيه؟ يعني ليش واحد ما يعترف انه هذا الطير زين؟ زين، يعني احنا لازم طيور العالم كلها مو زينة بس طيورنا زينة؟ ما ترهم. اخوان، بس دقيقة خليني ادير الكاميرا، يعني تعبت وانا لازم التليفون هيك متكي على الحائط. اخوان، انت حمامك انت تحافظ عليه بيدك، كل شيء بيدك. يلا ابني، يلا حبيبي، يلا. لا من الكيس الاسود ما تخافون، شو اسوي بعد؟ اجيب لكم اسد. يلا عيوني، يلا حبيباتي طيرن. وهاي هيج خد وعين، خد وعين، عيوني وغاتي. بعد شو اسوي لي؟ زين شو اسوي لي يا عيني؟ الخير شنو؟ ايش قلت؟ ما ادري ايش قلت. الخير بما اختار الله. الله شاهد ما نايم بالقران، هاي الصبحية ما انام، اجرها جره واحدة بس على مود الطيور، على مود اقعد اني بالفصل، على مود اقعد هيك جو زين واشوف طيور العالم واشوف طيري وتونس. سبق وان قلت لكم انه هاي نزلتها جو البدرنقات، خلي اشوفكم اياها شلون مخليها. احنا نخليها كل اربع خمس طيور. هاي سيد وزع دبقة صغيرة مال هوسة صغير، هاي مخليها احنا كل اربع خمس طيور بخانة واحدة. ليش؟ حتى تتعلم تشرب مي، لان اكو ما تعرف تشرب مي. انت شنو نايم نعس عيونك مقفلة؟ وين جونا حطينا طيورنا بعدهن الامور طيبة ان شاء الله. واق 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 واق. هي المفروض خطير يذبها بشاطئ، يذبها بنهر، وصعدها من الدايات شكو. يا رب عليك. اشوفها ببركة الرحمن. لا وتطير لوحدها وتسرح وتطوبر بالعالي والحياة سعيدة. وهسه اجت طيور طبعا كرفتني بالعالي، اخذتني وطلعت قبال، رجع اللي رجع وضاع اللي ضاع، والحمد لله. احنا ما عندنا شيء، هي معتمدة على نفسها. زين هنا اللي يقول لي جوك فارغ، اول شيء جو مو فارغ، ثاني شيء للاسف انه اني جوي هيج. ليش؟ انا هنا اكو طيور، اكو طيور بالعماير، اكو طيور هناك، اكو طيور جواي، اكو طيور جواي، اكو طيور بالمشاتل. زين هسه هي جاي تروح هناك على ذيك الطيور. اكو طيور بس شنو بعيدة. انا من اتخابط ويا هيك طيور اخسر. ليش؟ لان هنا أنا ما متخابط، هذا يروح صح عنده قوة، صح مدشر، صح شو اسمه، بس ما شايفه طيور، من يخبط تتخردل اموره. فهذا الشيء مو زين. يعني انت لا يعني هوسه يعني منطقة كلش هوسه، ولا فارغة، اثنيناتهم ما يفيده، يعني متوسطه. زين والصلح مو حلو، كل حرب تونس تونس، لا قحط ولا مندل الطير، حرب العراق كله وتونس احسن ما والعباس مو عندي، والعباس انا شو اسمه هاي الشاقات نعرفها. زين انا راح اروح للدوام، وراح اغيب عليكم فد 10 ايام ان شاء الله. هلا طير بني البقية، بني باقيات على القفص. بدرنك حبيبي، هو انا اريد اطير ذني، وين جيت؟ لوتي انت؟ يلا عيني، يلا يلا توكلوا والله. تحياتنا السيف قنينة اللي راح يصعد وجبة النوب لان هاي خلصت. زين وتحياتنا لكل واحد يلقح ويموت طيوره. مع السلامة.